نأخذ في هذه الكمية بالنسبة لحب الشباب لدينا هنا ملعقة صغيرة. نأخذ مقدار ملعقة صغيرة من الكريم. قلت هو متوفر عند الصيدليات وثمنه رخيص في متناول الجميع. بالنسبة للمكون الثاني الذي نضيفه إلى هذا الكريم لدينا زيت الحبة السوداء. نضيف هنا زيت الحبة السوداء والمقدار هو كالآتي: من زيت الحبة السوداء نأخذ 10 قطرات من زيت الحبة السوداء لكل ملعقة صغيرة من كريم أكسيد الزنك كبد الحوت 10 قطرات. ونتأكد من أن الزيت هنا أصلي وتكون الماركة جيدة أصلية حتى تنجح الوصفة. وبعدها نقوم بخلط الكريم مع زيت قلت الحبة السوداء بهذا الشكل. نخلط جيدا المكونات. فعندما نقوم بجمع كريم أكسيد الزنك كبد الحوت مع مكون آخر مضاد للالتهابات ومضاد للجراثيم ومضاد للأكسدة وهو زيت الحبة السوداء، فطبعا هذه المكونات تساعد معا على تقليل الالتهاب الذي يسبب البكتيريا التي تسبب حب الشباب وتسد المسامات، وبهذا تقلل من احتمالية ظهور حب الشباب مرة أخرى، فتعالجه وتجفف الحبوب وتنظم إنتاج الزيت في البشرة وتساعد على تجفيف الزيت الزائد وتضيق المسامات وتشد البشرة. وطبعا التطبيق هو كالآتي على البشرة. أولا قبل تطبيق الوصفة على بشرة الوجه دائما يجب تغطية منطقة حول العيون. يجب ألا نقترب لمنطقة حول العيون، نغطي المنطقة بالقطن. طبعا هنا قلت البشرة يجب أن تكون نظيفة من قبل. هنا البشرة كانت بها حبوب الشباب ذات لون أحمر وكبيرة. طبعا مع استخدام هذا الكريم مع زيت الحبة السوداء بدأت الحبوب تجف شيئا فشيئا. هنا البشرة طبعا يمكن استعمالها كذلك للبنات. ونوزع الكريم. طبعا قلت يجب تنظيف البشرة أولا بالصابون، تغسل البشرة جيدا بالصابون. هنا نضع طبقة كثيفة ليلا قبل النوم، وطبعا ليس في النهار لأننا قمنا بإضافة زيت الحبة السوداء وندلك منطقة تواجد الحبوب. قلت نبتعد عن منطقة حول العيون. ونقوم بتدليك البشرة جيدا إلى أن تمتص البشرة كامل الكريم. طبعا هو سهل الامتصاص بعد إضافة الزيت له، ولكن هنا قلت نضيف طبقة كثيفة. غير متوفر عندك زيت الحبة السوداء، يمكن إضافة زيت بذور الكتان أو زيت شجرة الشاي، ولكن بين هذه الزيوت يفضل إضافة زيت شجرة الشاي أو زيت الحبة السوداء. يمكن ترك هذه الوصفة أو هذا الكريم على بشرة الوجه 6 ساعات، أو يمكن المبيت بها حتى الصباح، لا مانع أبدا في ذلك. وفي الصباح طبعا نقوم بغسل البشرة
ونكرر هذه الوصفة بشكل يومي. في أول 3 أيام نلاحظ أن الحبوب بدأت تجف، ومع الاستمرار في استخدام هذا الكريم سنلاحظ أن حبوب الشباب اختفت نهائياً. بالنسبة لوصفة إزالة التجاعيد بهذا الكريم، نأخذ ملعقة صغيرة كذلك من هذا الكريم. طبعا يمكن مضاعفة المقادير حسب الرغبة. والمكون الثاني الذي سنضيفه هو زيت الفيتامين إي. يمكن إضافة كبسولة من كبسولات الأوميغا 3 كذلك رائع جدا. وكذلك لتصفية البشرة يمكن إضافة زيت اللوز الحلو. هنا من أجل التجاعيد نضيف حوالي 5 قطرات من زيت زيت الفيتامين إي، ونقوم بخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. ودائما البشرة تكون نظيفة قبل تطبيق هذا الكريم، يجب تنظيف البشرة جيدا بالصابون المناسب. وبعدها بالنسبة للتجاعيد نضيف كمية قليلة فقط على البشرة، ليست كوصفة حب الشباب، نضيف طبقة كثيفة من هذا الكريم، ويوزع دائما، نبتعد عن دائرة حول العيون، وطبعا يوزع من أسفل إلى أعلى، ويترك ليلة كاملة، وفي الصباح نقوم بغسله. نستخدمه بشكل يومي. بالنسبة للتجاعيد النتائج حسب استجابة كل واحدة. النتائج تبدأ في الظهور من أول استعمال من أول أسبوع لاستعمالك المنتظم كل ليلة لهذا الكريم. ننتقل لعمل وصفة الأماكن الحساسة. كذلك هذا الكريم مفيد لتبييض المناطق الحساسة، يمكن استعماله لكامل الجسم ملعقة صغيرة، ويمكن إضافة وممكن مضاعفة المقادير. المكون الثاني الذي نضيفه هنا هو زيت الأطفال. بالنسبة لزيت الأطفال ليس ضروري، فقط من أجل نزع الرائحة القوية. هنا هذا الكريم به رائحة قوية، نضيف حوالي 10 قطرات، وبعدها نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض، ونضيف المكون الآخر مع هذه المكونات. هنا نضيف زيت جوز الهند. بديل زيت جوز الهند هنا حوالي ملعقة صغيرة من زيت جوز الهند مع ملعقة صغيرة من الكريم، وحوالي 5 قطرات فقط من زيت الأطفال. بديل زيت الأطفال يمكن استعمال زيت الليمون أو زيت الياسمين أو حتى زيت اللافندر أو زيت الورد. ونخلط بهذا الشكل، نتحصل على كريم رائع لتبييض المناطق الحساسة، كل المناطق الحساسة. ويمكن كذلك وضعه على الركب، الأكواع، كذلك تبييض القدمين وتحت الإبطين، ممتاز بعد الاستحمام وبعد نزع الشعر، يترك المنطقة نظيفة، وكذلك يزيل رائحة العرق نهائيا. نلاحظ أن رائحة العرق تختفي إلى حتى أسبوع كامل. هذه الكريمات كلها آمنة للحوامل والمرضعات طبعا، وحتى قلت الشباب كما لاحظت معي في الفيديو. التطبيق كان على البشرة مباشرة، وهو آمن وليست له أي أعراض جانبية. نستمر على هذه الوصفات حتى ظهور النتائج. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته، وبارك الله فيكم جميعا.